زي ما ينفعش حضرتك لما تكلم مع الصحافه انا بره البلد مطرح في المطلوب منك انا ماليش دعوه انا مش مطرح حضرتك انا بره القاعه انا في الاوتيل انتوا خايفين من تصدير الحقيقه ولا ايه مش فاهم انتوا خايفين من تصحيح الموقف سيبوا الصحافه انا ماليش دعوه انا مش انا ما مسكتش حد غلط ورايا هم حرين هم اللي عايزين موقف يغطوه انا مالي مش فاهم انا في ايه بص عربيه كل اللي فيها مصريين عرب امريكا امريكيه فيها كل الجنسيات ما ينفعش اقول ان الهويه بتاعتنا مش امريكيه ما ينفعش اجي اقول ان مصر انت مش عارف انا بضيع بعمل ايه الكلام المغلوط دوت معلش شو يا جماعه انا كفايه كده عشان